نفذت القوات البحرية في القوات المسلحة اليمنية عملية عسكرية استهدفت سفينة بريطانية لايكا فيتوس أثناء إبحارها في خليج عدن، وكانت عملية الاستهداف بصواريخ بحرية مناسبة أصابتها بشكل مباشر بفضل الله. جبهتنا أيضا في اليمن هي مستمرة وهي فاعلة ومؤثرة بالرغم من العدوان الأمريكي والبريطاني المساند للعدو الإسرائيلي، وهو عدوان فاشل في تحقيق أهدافه باعتراف الأعداء أنفسهم. الأعداء الأمريكيون والبريطانيون معترفون بتأثير جبهة اليمن في إسناد غزة، تأثيرها الكبير على العدو الإسرائيلي وعلى اقتصاده. الحل الوحيد هو وقف العدوان على غزة، إيصال الغذاء والدواء والاحتياجات الإنسانية إلى سكان غزة، ووقف جرائم الإبادة الجماعية بحق الشعب الفلسطيني في غزة. ده هو الحل والذي يفيد.